السلام عليكم متابعينا الكرام، معكم عبر قناة أخبار مصر اليوم محمد حجازي. هنتعرف النهاردة على أخبار الأهلي السعودي والاتحاد. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. ولو أنت من عشاق المنتخب السعودي يا ريت ما تنساش تدعم الفيديو بلايك، ولو لسه جديد معايا في القناة يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. الأهلي السعودي يعاود تدريباته بعد العودة من أجازة أمس التي منحها لهم موسيماني مدرب الأهلي السعودي للاعبين لمدة 11 يوم بعد نهاية مباراة الأهلي والرياض الأخيرة في الجولة الخامسة والعشرون من دوري يوليو، والتي انتهت بخسارة الأهلي بهدفين دون رد. وفي هذا السياق طلب موسيماني مدرب الأهلي السعودي تقرير طبي متكامل عن اللاعبين المصابين بناء على طلب الرياضية، والتي ذكرت أيضا أن موسيماني يرغب في تجهيز اللاعبين المصابين قبل مباراة الأهلي القادمة في دوري يوليو. وذكر أيضا أن موسيماني عمل برنامج لياقي لهم خلال فترة التوقف الحالية. وكمان ذكرت بأن إدارة الأهلي السعودي لم تتلقى حتى ساعة إعداد الخبر. وكمان خطاب من اتحاد الكرة الدولي لكرة القدم فيفا بيفيد بإيقاف الأهلي عن التسجيل لفترة إضافية، وده بسبب فسخ عقد اللاعب البرازيلي بن كلير مدافع الأهلي السعودي دون أي سبب مشروع. وإن الخطاب اللي وصل للأهلي السعودي تضمن لإيقاف التسجيل يخص مستحقات اللاعب الكرواتي فيليب التي لم يستلمها وهي مشروطة للسداد، ففي حالة ذلك تتم رفع العقوبة. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهارده. لو انت من عشاق الاهلي السعودي والاتحاد يا ريت ما تنساش تدعم الفيديو بلايك، ولو لسه جديد معايا في القناه يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.